السلام عليكم حبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نبارطاجي معكم خريجة مع واحد l'agence de voyage غزاله مع la belle compagnie، تبارك الله. donc خليكم معنا وشوفوا الاجواء. السلام عليكم. خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحة والسلامه. غبرت عليكم، عرفت غبرت عليكم، ولكن لظروف مهم راه كتبتها لكم déjà، ظروف خارجه على الارادة ديالي. نتمنى ان شاء الله تكون عوده مزيانه. حبيت نشارك معكم هاد ال voyage اللي درت مع واحد l'agence اللي داز غزال وقلت نبارطاجي معكم. مشينا جبنا شوية الطاقة الايجابية ورجعنا باش نعاودو عاوتاني الخدمة ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تبعوا معايا la vidéo، كاين الحماق والنشاط و surtout في الاخير غتنشطوا معنا ان شاء الله. فرجه ممتعه. بالنسبة لهاد الوجهة كانت جهة دمنات واوزود ومينيفري، donc درنا وشفنا المناظر وداكشي، واخا déjà كنكونوا شفناهم، mais كانت كتهمني اصلا الخرجه ونديروا شوية الطاقة الايجابية كي قلت لكم و l'ambiance اللي كتكون مع المجموعه، voilà، plus que l'endroit، لانه l'endroit déjà شايفاه، ولكن عطى طابع اخر بهاد المجموعه. إضافة إلى هاد l'agence، هاد السي فؤاد والسي أناكا، تبارك الله ما شاء الله، rien à dire. ماشي باش ندير لهم الإشهار، ولكن ماشي أول voyage كندير معاهم، ولكن كيتهلاو فينا مزيان وشكرا لهم والله يكبر بهم، وشكرا للناس اللي تعرفت عليهم وفي المستوى، تبارك الله ما شاء الله. يلا فرجة ممتعة. شي عومه. شي تصويره. يلا. لا مول الشيء. سي فؤاد تبارك الله عليك، واخا في اليوتيوب عندي ماشي مشكل. يلا سي فؤاد راه les voyages معاه exceptionnels، تبارك الله، النشاط و on a un principe de voyage اللي كنخدموا على des thèmes de voyage، ماشي des voyages عاديين، ولكن كل voyage كنعطيوه مثلا بحال اوزود ايميني فري بالويدان كنعطيوها un thème، اوزود ايميني فري بوحدها كنعطيوها un thème، des programmes اخرين كل حاجة ب le thème ديالها، ماشي وحاجه ما كتشبه حاجه. كل حاجة ما كتشبهش الحاجة. داكشي دوزت انا معاك، ربي يخليك، merci beaucoup لي اختك. ال voyage معاه تبارك الله، لا l'ambiance ولا البلايص اللي كنمشيو ليهم ولا الماكله، تبارك الله ما شاء الله. سميتها القصبة سي فؤاد؟ قسمتي لي قسمتي لي. لتصحيح المعلومة، la nuit باديه ب 750 un bébé. واخا نشوف مع السي سعيد. لهيه فيما بغا هنا وفي اوزوز ما عندنا حتى مشكل. ها الا بغيتي ما كان ها نديرو لك abonner. مرحبا مرحبا. سميت la chaîne ديالي. ها القهوة فين كتعيشها؟ نمشي نجيبوه، نمشي نجيبوه. لا عليك انت، انا ما لا ça va، ماشي مشكل. تبارك الله على لاله فاطمة ولا لا وفاء، la belle compagnie، الله يحفظكم. قولي حنا الاخرين حيت ندخل الطوموبيل. alors حنا قربنا، ايه هنا هبطنا بلاصة اخرى. يلا يلا قالك دركو. واحد les bottines وعالي. فاطمه، قال لك فؤاد دركي كاين discours. ها حنا استاذ. Alors بالنسبه لمدينة دمياط اللي حنا فيها دابا، هي مدينة اثريه. تقريبا التاريخ ديالها القوى التاريخ ديال التاسيس ديالها ما محققش، اللي مأسسها ما محققش، حتى في المصادر وفي الكتب ما كاينش شي حاجه. ولكن بالنسبة 1040 ميلاديه، يعني سابقه تقريبا مراكش، التاسيس الرسمي ديال مراكش 60 سنة تقريبا، 60 45 سنه. سنة تاسيس كيدوي على دمنات. هي في الاصل سميتها اراضي الخصبة والسادة والسادس. المهم هي دمنات كتعني الاراضي الخصبه، كتركز في الفلاحة ديالها على الزيتون، على اللوز اللي ديالها معروفة باللوز، وفيها اكبر ملاح كاين في المغرب. واش هاد اللوز اللي لا؟ اللوز اللوز. جيت انا معطل تنسمع اللوز و déjà كنت يبان لي كلشي لوز. داكشي باش معروفة ديالنا، معروفة عند اليهود بزاف، لان اغلب ديال السادات اللي كيديروا لهم هما ديالهم، السادات ديالهم هما اللي كلهم كاينين هنايا ومراكش شويه، نواحي مراكش. المهم هذه دمنات، خلينا مع دمنات. رانا عطينا الاسطورة السي فؤاد، عطينا السي فؤاد، عطينا الاسطورة ديال دمنات واحد. سي فؤاد عطينا الاسطورة ديال دمنات، عطينا الاسطورة ديال دمنات واحد. سي فؤاد، الاسطورة ديال دمنات، علاش سماوها دمنات؟ سي محمد خلينا نديرو تلميذ المشاغب. المهم بالنسبة en bref، بالنسبة لإيمينيفري، مغارة إيمينيفري هي فم الغار، عندها اسطورة كتقول بانها كانوا عايشين فيها القناصر، وهي من بين المناطق في المغرب اللي من بين المناطق البيض. البيض يا ساره، اللي مشهورة بالحفريات وتسمى البق عندي على قد الحال. خرجوا من هذاك التيور اللي عايشين فيه دابا. كملوا la visite ديالنا. واش الديناصور تيبيض؟ قول لي عاود شوف. لا ضروري. وبدات المغامرة هنايا. يلا صعبيت، يلا. ما غداش طلع. مولفاش ليها. فري عندي هاد التصاور. لا لا لا، سمح لي بزاف. راه ما كان حتى شي شهر هادي. يا شي شهر. نسيتنا هنا، نسيتنا بهاد الصور هادي. ماري. وخا ما وصلتي باقي غادي يمشي من بلاصتو. ياك ما هابطينش في اوزو تا هما الدروج؟ لا لا، زعما ما كنتي في الوزور. مشيت. اول مرة كتجي؟ لا، مشيت لاوزود. انا يميني فري، اول مرة كنطلع. كنت عندي 10 سنين قبل ما نكون هنا. الله. بنتي 2 دراهم. راه غادي يكون والديكم. الوالدة عندي تبارك الله 64. كبيرة ولا؟ الوالد هو اللي كان داخل. L'aventure. دابا لحقتي الوالدة واحد الكوادريه كبيرة تقول لك واحد. يلا حنا دابا بدنا نتكلم. ديري بامور بامور. والله الا غادي ندير شي هبطه. مزيان الا دارت بامور. شي. راه عندي ال support ولكن ما عنديش ديالو، غير هكا في اليد. راه التليفون تقشقل هذا غير ديال عفطات عليه بنتي. دقمتي مني مدقرب. الله. واخيرا خرجنا من هنا، هبطنا من لهيه، ها هبطنا من لهيه وطلعنا من هنا، يعني دزنا وسط المغارة. Aventure. دابا يعمرو حتى اللعابات. يلا انا كا يلا حل، خلي لي الطبسيل، خلي بغيت حط واحد واحد. دابا نعطيك هذا. Hop là. Égal 5-5. هذا هو الماء والخضرة. غزالة. شوفي شوفي على الديطة، سبحان الله دايرة بحال bébé. يلا بسم الله. شتي راه كيقرصو. فيديو ياك جالس شاد تيقارو. ناضي تقعدي، نوضي تقعدي. وهنايا كينتهي الفيديو ديالي باش ما نطولش عليكم. دازت رحله غزاله غزاله غزاله. انتظروا مني غتكون رحله اخرى ان شاء الله لو كاين مع الثلج اللي كاين. نتمنى ان شاء الله تعجبكم la vidéo، وإلا عجبتكم ما تنساوناش في les likes وفي التشجيع. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.